السلام عليكم أصدقاء والصديقات متابعين ديال قناة عمارة في البادية. اسمحوا لي، عارف راسي غبرت عليكم مدة هادي. نحاول مرة مرة نبقى نتواصل معكم من خلال هاد ال shorts. كانوا بزاف ديال الأحداث هاد المدة هادي اللي غبرت فيها. هاد الايامات مشغول مع هادشي ديال الدرك ديال الصبار. بقيت انا عاقل فاش كنت صغير كان غير واحد شوية، كان جابو الوالد قبل ما نتزاد الله يرحمه، الوالد نيتي الله توفى مؤخرا مسكين. وكان غير واحد شوية، وهاد المشكلة ديال الدرك هذا ما كتقضي فيه لا ديك الحشرة القرمزيه لا والو، عرفتي كيبقى غادي وكيتزاد غادي وكيتزاد. بحال دابا انتم هاد الشجرة صافي راه سير بغا يدخل عليها، هاد الشجرة ديال الزيتون دخل عليها صافي بغا يحتويها كاملة. فاليوم مع الصباح حيت منه هاد الطرف هذا كنقلو ليا مع المدة ينشف صافي ونحرقو. هذا هو الحل اللي كيبان ليا.